2 Q. علي ابراهيم كريم الحمادي، 21 March 3، الشهر الثالث، بالعمارة. أنا عمارتي وافتخر. لا، ما متزوج بعد، وقت بعدني صغير. شنو السالفة مال زواج؟ خليني مرتاح. خارج رياضة، اخوي الصغير حمزة. بصراحة يعني بالرياضة هواي ناس، يعني عندي هواي اصدقاء، يعني كنت ويا ويكم، كنت ويا سوانزي، كنت ويا براملي، هسه ويا ويمبلدون، فعندي اصدقاء يعني هسه بكل مكان بصراحة. طبعا المدربين، يعني اقل ناس هي حمزة اخوي الصغير. صح هو عمره 18 بس ما تحسه انه هو 18 عمره، يعني تحسه هو اكبر من عمره تحسه. علوش، علاوي، علاوينا.